سيدنا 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 سيدنا، الشرطي رامز يتكلم. حول. شو صار معك يا شرطي رامز؟ حول. سيدنا، يبدو أنه نحن اكتشفنا مكان وجود الأستونيين المخطوفين. حول. برافو عليك، وعرفتوا مين اللي خاطفهم؟ حول. سيدنا ما عرفنا بعد، بس عم بسمع اصوات لبرا عم بيقولوا كلهم بصوت واحد no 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 no. الظاهر في حدا خاطفن او شيء. شو الوضع عندك يا رامز؟ ايه الوضع ما زال كما هو عليه سيدنا، الأستونيين مخطوفين ونحن ما زلنا جاهلين مين اللي خطفهم، بس اصواتهم كلها لبرا بعدها no no. الظاهر في حدا عم بيعذبهم يا سيدنا او شيء. حول. خليك عم تراقب يا شرطي رامز ليوصل الدعم. حول. هي عم راقب سيدنا، عم راقب. بس واحد، بس واحد منكم يقبل يضحي ويتجوز لي وبفلتكم كلكم.